صدق غالي. نار عندك. هيشحم عندك. ايدك لو تشحم بس ما طلعش حاجه بتحمل. في اقبال لانه السولر المستورد الاسرائيلي كمان السولر غالي، فغالي يعني ما متوفيش مع السواقين انه لما ينقل له نقله ما بيطلعش حتى اللتر معاه، بيطلعش اجار اللتر لما بنقل له نقله مثلا. فهذا السولر رخيص ويعني مقبول كمان للسيارات يعني ومتوفر بكثره كمان. أنا بقعد 12 ساعة هنا لما بين الدخنة وبين النار وبين الحرق وبين المخاطرة يعني هي كلها، بس الواحد بده يمشي أموره، بده مصدر دخل عشان يشتغل فيه، وبده كمان يمشي يعني لو ما اشتغلناش إحنا فيش تكاتك حتشتغل، فيش مواصلات حتشتغل، فيش مواتير حتشتغل. خلص الحرب تصور الناس. ما بتوفيش مع السواق لما بيجي يشتري، فإن اشترى الإسرائيلي أو اللي اشترى المستورد فحيغلي سعر المواصلات على الناس، فالتجأنا لهذا البديل عشان نسهل على الناس.